السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ امریکہ و ایران بینہما حدیث عن وقف الحرب هل يكون أم لا، لأن إيران قد رفضت بوضوح أنه لا فائدة أصلا من المفاوضات في الظروف الحالية، وسأقدم هذا الخبر بالتفصيل۔ تصل الطائرات الأمريكية إلى باكستان باستمرار، وتقول المصادر إنه حتى الآن وصلت 6 طائرات إلى إسلام آباد، وكان على متنها دبلوماسيون أمريكيون وفنيون وخبراء وعناصر أمن وضباط الخدمة السرية۔ ويذكر أيضا أن الصهر تراب جيراد كوشند ومبعوث الخاص ستيف ويتكوف قد وصل إلى إسلام آباد لإجراء مفاوضات مع إيران، ولكن لم تؤكد هذه الأنباء رسمية، ولم توضح إيران حتى الآن ما إذا كانت ستشارك في المفاوضات أم لا، وتبقى باكستان على اتصال مستمر مع إيران وتحاول إقناعها بالحضور إلى طاولة المفاوضات۔ وقد التقى وزير الداخلية الفيدرالي الباكستاني محسن النقوي في إسلام آباد مع السفير الإيراني الدكتور رضا أميري، وقدمت له إحاطة حول تحضيرات المرحلة الثانية من المفاوضات والوضع الإقليمي۔ وخلال اللقاء تبادل الطرفان الآراء حول أمن وفود المفاوضات، وأكد الوزير النقوي أن جميع التحضيرات قد اكتملت، وأنه تم توفير تدابير أمنية مناسبة للضيوف الأجانب۔ وحضر الاجتماع أيضا كبار المسؤولين بما في ذلك المفوض الرئيسي لإسلام آباد والمفتش العام للشرطة ونائب المفوض، وبشكل عام تحاول باكستان طمأنة إيران بأن المفاوضات ستعقد في بيئة آمنة۔ ولكن قبل اليوم قال متحدث وزارة الخارجية الإيرانية إن إيران لم تتخذ بعد قرارا بشأن المشاركة في جولة جديدة من المفاوضات مع أمريكا في إسلام آباد بوساطة باكستان۔ وفي مؤتمر صحفي أسبوعي قال إسماعيل بقائي إننا لم نتخذ بعد أي قرار بخصوص الجولة القادمة من المفاوضات۔ وانتقد المتحدث الأمريكي لتصرفاتها التي تخالف دعوى الالتزام بالدبلوماسية، وقال إن إيران تواجه تشويها وشكاوى مستمرة من واشنطن منذ بدء الحديث عن وقف إطلاق النار، وأشار إلى أن الأمريكا دعت في البداية أنها لبنان ليس جزءا من وقف إطلاق النار، في حين أكدت باكستان خلاف ذلك۔ وأصبح مضيق هرمز أيضا قضية رئيسية۔ ابقوا معنا وسنوافقكم إن شاء الله بكل جديد عند وصول أي تحديث للأخبار۔